القضية ديال اليوم من مدينة القنيطرة، واللي تتحكي على قاتلة متسلسلة اللي نشط الرعب في مدينة القنيطرة والنواحي ديالها. هاد القاتلة كانت تستهدف غير المعلمات. بغيتو تعرفوا كيفاش طراو هاد الجرائم وشكون هي هاد القاتلة؟ ما تمشيو فين وبقاو معايا باش نعرفوا تفاصيل هاد القضية. في 2010 وبالضبط نهار الاربعاء 13 اكتوبر، المعلمة فاطمة الدرابي اللي كان في العمر ديالها 25 سنة والأصل ديالها من مدينة تازة، كانت تمارس مهنة التعليم في مدرسة سوق الاثنين بالقنيطرة، وكانت تسكن غير بوحدها في واحد الحي شعبي. في ذاك النهار في الصباح ما مشاش المدرسة، مع أنها كانت معروفة بالانضباط وباللي تتمشي في الوقت الخدمة ديالها. بداو تتصلوا بها يشوفوا شنو السبب اللي خلاها ما تجيش.